بروميكسول اونفون سيرو اللي هو كيهدئ لنا المسالك التنفسيه بالنسبه للحنجره ولا التهاب القصبه عند الاطفال. الناس الاطفال اللي كيكون عندهم داك الكحبه وكيكون عندهم الحلق ديالهم مجروح، يصلح لهم هذا السيرو. هذا السيرو كيتباع في الصيدليات وكيجي بالثمن ديال 59 درهم. القرعه فيها 125 مل. هي تركيبه من مستخلصات طبيعيه، من الفيتامين سي، من العسل ومستخلصات البروبوليس والزعتر ومستخلصات طبيعيه ديال النباتات. هو طبيعي، يحسن لنا الراحه ديال التنفس عند الاطفال. هو كيجي على هذا السيرو هذا خاص بالاطفال، كيتعطى الاطفال فوق من سنتين. الاطفال اللي فوق من سنتين كنعطيوهم من عامين ل5 سنين، كنعطيوهم معلقه صغيره 3 مرات في النهار. والاطفال اللي فوق من 6 سنين، من 6 سنين حتى ل 15 سنه، كنعطيوهم 2 معالق صغار اولا معلقه كبيره 3 مرات في النهار.